تكرص بخاصرتي وتقلي بهاي البهذلة تال العمر، واقلها الخاطري تحملي وترد تقول ولك هاي المذلة مو للم. ومن قد ما صبرت على الحكي اللي ينقال، المفروض الوحي بساعتها ينزل لي. وصلت المرحلة اجهل وين احط الزاد، وايدي على الحلق ما تقبل الدلي. رجعت لبيتنا وتكهكه الجيران، اذا حط جذع نخله باذني يوصل لي. مو بس بالجلد ثار الفراق فراق، حتى عظام ما يخلي. اللابسن قبل لا اروح من رديت قام ما يكفل لي. الساعة ومحبسي طاحن. طبيعي هواي، بس المو طبيعي عيوني من رديت قام ما يصير لي.